Yo، السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم عاوتاني في هذا الفيديو الجديد هذا. وما الاخوان، كيف ما قريتوا في ال miniature والعنوان، واخيرا غادي نودعوا هاد الطوموبيل هادي. صافي، ضربنا بها ما كفى، واخا ما دوزاتش عندي بزاف. دابا غادي نشوفوا شي حاجة ما احسن. ما سخيتش بها الصراحه، انا عارف راسي غادي نندم على هاد البيعة هادي، حيت بعت واحد البيعة مزروبه، ولكن ماشي مشكل، فيها خير، اي حاجة كتوقع من الخير. المهم حنا غير جربنا بها الاحساس الاول تكون عندك طوموبيل ديالك. دابا ان شاء الله تبعوا معايا هذا ال vlog هذا، كيفاش غادي نبيعها ولمن غادي نبيعها. واخا الناس راه ما غاديش يبانوا، المهم غادي نحاول نبارطاجي معاكم داكشي ب les détails، وبقاو حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا الطوموبيل الجديدة اللي غادي ناخذ ان شاء الله، اللي غادي تكون شي حاجة مفرقعه. نمشيو دابا عند الناس، راه تيتسناونا. غنتوحشها والله الا غادي نتوحشها، دازو فيها بزاف ديال الحوايج زوينين، ولكن هذه هي الحياة، حتى شي حاجة ما كتبقى كيف ما هي. واش بالك اخاي عبدي؟ صافي دابا مشات ذكريات دازو فيها، شحال برتشتي فيها انت اخويا؟ تنقول الصراحة. المونتاج المونتاج اخويا، خدم المونتاج. ها. خدم. شحال هزينا فيها السلعة، شحال هزينا، شحال خطفنا فيها البلايص. دابا دويزه. الصح والعمل. عليا ولكن راه بعد كدير لك خصني نمشي. راه تنبكي من الداخل اخي عبد الاله. خويا. المهم الاخوان، ما تنساوش اللي في هذه اللقطة هذه كتب لينا دابا يقلع شحال بعتها، واللي جا فيها في les commentaires غادي نقسم مع هذيك الفلوس. لا لا، انا زمنا طريفه ندير فيها giveaway، ولكن اللي جا فيها ماشي. اللي جا فيها عنده 100 دولار، يلا في ال wallet ديالو ولا في PayPal، والله تنصيفط له فين ما كاين، الحق ما يموديفيش ال commentaire كيف ما دابا، وفي الاخر غنقول لكم بشحال بعت. مسابقات ما كيديرهمش لهم اصاحبي حتى طه ايس كاين هاني. بصح هذاك شري البورش. علاش قلت غنحيدها بالمونتاج؟ هو قال لكم الطوموبيل اللي باغي نشري، ولكن غنحيدها انا بالمونتاج. واش الاخوان، صباح الخير، كنتمنى تكونوا صابحين بخير. نهار جديد. البارح ما كتبش اننا نكملوا الاجراءات ديال البيع والشراء، جاو الناس معطلين. فدابا غادي نبيع المكناس ان شاء الله، غادي نتكاتبوا عليها في مكناس، نكملوا معاهم الاجراءات في مكناس. وتحية للناس ديال مكناس، تحية للناس ديال فاس، وتحية للناس ديال قنيطره، يعني كاع الدراري اللي هضروا معايا على الطوموبيل. ان شاء الله مازال جاي شي حاجة اللي هربانه كنودعها. غنتوحشك غنتوحشك. اخوان، هذا بحال vlog داخله فيه story time. في هذا الفيديو هذا غادي نعاود لكم على النهار اللي بعت فيه الطوموبيل ديالي، واللي اكتشفت واحد الحاجة عمرني ما لاحظتها طول هاد الفترة هادي اللي كانت عندي فيه الطوموبيل، اللي كانت غادي تصيفطني للحبس. ما غاديش نطول عليكم، غادي ندخلوا direct في التفاصيل. فبعد ما طحت في واحد الازمة ماليه، كان دابا الحمد لله، وكنت محتاج الفلوس لواحد الغرض ما صدقش، واي حاجة من الخير، قررت انني نبيع الطوموبيل. كيف ما كتشوفوا انه نهار خديت اول طوموبيل ديالي كنت فرحان بزاف، حيت اول مرة غادي تكون عندي طوموبيل، واخا هي ماشي شي حاجة. ديما الانسان في اول طوموبيل ديالو كيكون كيحس بواحد الفرحة كبيرة، واخا تكون رخيصة بزاف ولا موديل قديم، ولكن كيكون فرحان بزاف حيت وصل لواحد الهدف. فضربنا تماره، وكنشكر الناس اللي ضربوا معايا تماره باش كنت كناخذ الطوموبيل ديالي. هذا ماشي موضوعنا. قررت انني نبيع الطوموبيل، قرار ما كان ساهل حيت انا ولفت عليها، درت فيها بزاف ديال الحوايج اللي كنت باغي نشوفهم انا في الطوموبيل اللي غتكون عندي، وكنت ناوي نخليها عندي فترة طويلة. قررت نبيعها، حطيتها في فيسبوك كيف ما اي واحد في Marketplace. تواصلوا معايا بزاف ديال الناس، بحكم ان الطوموبيل اللي كانت عندي كانت النوع ديالها مطلوب بزاف، يعني اي واحد باغي يشري شي طوموبيل قادر على المصاريف ديال الحديد الغليظ كيف ما كنقول، حيت كاين في الحديد، كاين الحديد الرخيص والحديد الغليظ. الحديد الغليظ هو اللي كيكون وراقيه كبار، 1500 درهم ضريبة، 6000 درهم، 3000 درهم، والموتور كيكون كبير، 2 لتر، 3 لتر، يعني هكا. الطوموبيل اللي كانت عندي انا من النوع اللي ما تبقاش لك في يدك، تشريها تبغي تبيعها تبيع لك في البلاصة. لذلك انا ملي كنت كنقلب عليها ضربت تماره بزاف باش انني نلقاها. ومنين لقيتها قررت انني نخليها عندي، ولكن الاولى واحد الغرض كان عندي، كان ضروري خاصني نبيع الطوموبيل. ملي شريت الطوموبيل كانت الحالة ديالها مزيانه، غير هو كنا باغيين انا وفاستو، تحية لي من هذا الفيديو هذا، كنا باغيين نديرو بزاف ديال les modifications باش نخليو الطوموبيل تبان زوينة. ما غاديش نحرق لكم الفيديو، غادي نخليكم مع الفيديو ونكمل لكم من بعد شنو وقع. كيف ما كتشوفوا هنا مشينا انا والسيد la visite technique، نديرو la visite mutation ديال البيع. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش المراحل ديال البيع والشراء ديال الطوموبيلات، في هذا الفيديو غادي نتعرفوا بزاف ديال الحوايج. ملي كتبغي تبيع ولا تشري شي طوموبيل كدوزها من واحد الحاجة تسمى la visite ديال ال mutation، ديال انه كي check يو الطوموبيل كاملة باش كيخرجوا لك انها راه ما فيها حتى شي مشكل وانها ما مدقوقاش، فيمكن لك ديك الساعة تشريها او لا تبيعها، نفس ال procédure. من بعد ما دوزنا la visite صافي كتمشي باش كتبدا كتمشي لاقرب سيبار ولا اقرب بلاصة اللي كيكونوا كيكتبوا فيها، كيعمروا فيها ال formulaire وديك الوراق ديال البيع والشراء ديال الطوموبيل. من بعد كتهز الوراق كتديهم المقاطعة وداكشي باش ت légaliser يو الوراق. وقبل ما كت valider البيع كتخصك توجه مع السيد للبنكه او لا كيكون عنده ديك الساعة الفلوس كاش كيعطيك. المهم قبل ما كت valider البيع ان خصك تكون شديتي فلوسك. هذه من بين الحوايج اللي ركزوا عليها. قبل ما ي valider لكم داك السيد اللي كيكون كيعمر لكم الوراق ديال البيع والشراء، قبل ما ي valider في ال site ديال نارسا خصكم تكونوا نتوما خديتو فلوسكم للبايع، حيت الا valida وانتم باقيين ما شديتوش فلوسكم وداك السيد كان نصاب ولا راه يقدر ما يعطيكمش فلوس، وحتى شي حاجة ما كتكون وسيط بيناتكم من غير الثقة وهاد اللعيبة ديال ال validation. فهنا من بعد ما توجهت مع السيد وعطاني الفلوس ديالي في البنكه و valid ينا ال dossier، تهلاي في راسك الله يعاونك، كنرجع بحالاتي للدار. يلاه كنتكا كنتوصل بواحد الاتصال من عند الشاري كيقول لي بلا les matricules ماشي هما اللي كاينين في ال carte grise. هنا انا ت choqu يت، انا كيسحبني بلا الطوموبيل كانت عندي مدقوقه وانا ما عارفش. فقلت لي انا ما يمكنش كيفاش دازت في la visite وانت كتقول لي هادشي هذا. قال لي انا ما عرفتش، دخل الواتساب انا غادي نصيفط لك وشوف انت انه وحده من les matricules راه ماشي هي اللي كاينه في ال carte grise وماشي هي اللي كاينه في la visite technique وداكشي. شنو كيعني هادشي هذا؟ كيعني انه انت بحال كنتي سايق طوموبيل اخرى. هادشي هذا من بعد انا من choqu يت تنشوف ويلي كيفاش كنشوف انه ال matricule اللي كاينه في الطوموبيل القدام ماشي هي ال matricule اللي كاينه في الطوموبيل اللور. شنو اللي كان واقع هو انه دوك الارقام اللي كاينين في ال matricule جوج ارقام الاخرانيين، في القدام كاينه 53 وفي ال matricule اللور كاينه 35. بديت هنا كنفهم الفيلم، حيت كيف قلت لكم ملي خدينا الطوموبيل كنا بدينا كنسكسفوا عليها هكا. من بين الحوايج اللي بدلناهم هو عادي انه كتبدل ما كتبدلش الترقيم ولكن كتبدل ال matricule الا توسخات او لا الا وقع فيها شي تصدات ولا شي لعيبة، كتشي كيكونوا هكا، حوانت ولا شي لعيبة هكا كيبدلوا كي imprimer يو matricule، كتعطيهم ال carte grise وكي imprimer لك matricule. وهذا الشيء قانوني حيت يكون تا هو عنده registre ديال اي matricule بدلها ماشي بدل الترقيم ديالها، يعني changer الحالة ديالها كيعطيك وحده جديدة كيقيدها هو في ال registre عنده بال matricule ديال بال carte grise ديالك بالمعلومات ديالك باش كيكون داكشي قانوني. السيد اللي في بني ملال، تحية الناس ديال بني ملال، بالتلفه ال matricule اللي imprima مقلوبين، وانا 6 شهور وانا كن circuler بالطوموبيل وهي مقلوبة وانا ما عارفش، اقسم بالله حتى خداها السيد و vérifia وشاف واكتشف هذا ال plan هذا. اللي كيوقع في هذا ال plan هذا انه الا وقفوك ال gendarmes وانت عندك ال matricule مقلوبة فهنا كطيح في مشكل صعيب انك ت justifier غلط. وهذا الغلط هذا كان ديال المول اللي imprima ال matricule كان عيطيحنا في هذا الغلط لولا رضات الوالدين، والحمد لله ما بما انك كتكون ما كديرش شي حاجة خارج على القانون فما عمرك ما كطيح في شي مشكل. تنقول لكم راه من الاخر ديال شهر 11 حتى الاخر ديال شهر 4 وانا عمرني ما رديت ليه البال، حتى من ورا لي السيد عاد رجعت للتصاور ورجعت les vidéos اللي كانوا عندي اللي هكا كنصورهم كتكون الطوموبيل. فهمتي، هكا كتصور التصاور ولا كتصور مع الطوموبيل، عاد لاحظت انه vraiment ال matricule القدام ماشي بحال ال matricule اللور ومقلوبين الارقام، غير الارقام الاخرانيين. ولا ان السيد صافي تايق فيك، وتا هو يعني هكا في المخزن ودار اللي عليه، يعني كما كنقولوا مشى l'ONSSA les matricules بجوج باش يشوف واش فيهم مشكل، والحمد لله ما كاينش مشكل. وحتى كون لقى مشكل غادي نشوفوا التاريخ ديال ديك المشكل انه قبل ما ناخذها، في حالة ما كاع كون لقى شي حاجة على الطوموبيل، حيت انا الحمد لله ما درت بها حتى شي مشكل، كنمشي قانوني، واخا بعض المرات كيكون الشغب شوية في الطريق، كتزيد السرعة ولا شي لعيبه، ولكن شي عادي. والحمد لله دازت البيعة مزيان. حتى من الطوموبيل اللي خديت راني خليتها لكم في الاخر ديال الفيديو، اللي خاصكم تعرفوها غير من ال volant ديالها ومن ال design الداخلي ديال الناس اللي كيفهموا الطوموبيل يعرفوا شنو الطوموبيل. حبس الفيديو دابا، نعرفوا دابا فلو حبس الفيديو دابا وقول لنا شنو الطوموبيل هادي. شوفوا أوه. 130. وهذه خديتها غير باش نتحرك بها من الطوموبيل اللي كنقلب عليها، باقي ما لقيتهاش، وان شاء الله نهار غادي نلقاها غادي ندير عليها فيديو، حيت vraiment قليله في البيع الطوموبيل اللي باغي انا. وغادي نخليكم تخمنوا في les commentaires شنو الطوموبيل نقدر نكون انا دابا حاليا كنفكر فيها.